السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير. تواصل معنا واحد الاخ بخصوص الراتب ديالو اللي هو 9000 درهم في الشهر. قال لك الاخ ما كيشيط حتى شي حاجه، عيا ما ينقص، عيا ما يتقشف، والو، كيسالي ليه ال salaire في النص الشهر. تخيلوا، في النص الشهر كيسالي ليه ال salaire. انا غادي نعطيكم التفاصيل ديال المصاريف ديالو، شحال كيخسر في الشهر. ومن بعد غادي نخليكم مع الخبير، هو اللي غادي يعطيه النصائح والارشادات كيفاش يجيري ال budget ديالو في الشهر. وانتم ديك الساعة قولوا لنا واش متفقين، واش عندكم شي اضافات، وشنو كتظنوا في هذا التقسيم هذا ديال الميزانيه. المهم، صيفط لنا: السلام عليكم، انا راتب ديالي 9000 درهم، ما كنقدرش نعيش به الشهر كامل. عييت معاه، ما عرفت ما ندير. حاولت نتقشف، حاولت ما ناكلش في الزنقة وغير الدار. عندي جوج وجبات فقط في النهار، الفطور والغداء، وكيسالي ليا ال salaire في النص ديال الشهر. من بعد هذه المقدمه، ها هي حياتي وها هي المصاريف ديالي. الكراء 3000 درهم قرب مكان العمل سيدي معروف، ما عندي ما ندير، صعيب الحال نبعد. الاكل 2000 درهم للمصروف المنزلي، الاكل ومستلزمات المنزل 1000 درهم من مرجان وكارفور. الكهرباء، ضوء، الماء 300 درهم، الانترنت والهاتف 600 درهم، والمازوت 2000 درهم شهريا. قال لك نتيجة راتب كامل سالا، بحال اللي خدام على الماكلة والكرا. مع ذلك راني بلا زواج وما نقدرش نتزوج بهذا الراتب. هذه حياتي وهذا انا، الا قدرتوا تنصحونا. المهم، انا غنخليكم مع التحليل، وديك الساعة كتبوا لي الاراء ديالكم في التعليقات. السلام عليكم. Alors نبداو بالمصاريف ديالو. قلنا الراتب ديالو 9000 درهم للتذكير. Alors من ناحية ديال التحليل، بالنسبة لي انا الراتب ديال 9000 درهم هو راتب جيد لشخص مازال عازب الصراحه. يعني انا بالنسبة لي في الحالة ديالو ضروري هذيك 3000 درهم يحاول يخدم عليها ديال الكرا. 3000 درهم كت représenter تقريبا 33% من ال salaire ديالو. 3000 على 9000 درهم يعني تقريبا الثلث. هي normalement ما خص يكون في الثلث، خص يكون داخل الضو، الماء، وخص من الافضل يكون داخل حتى الانترنت او التليفون. يعني انا بالنسبة لي خصو ضروري يحاول يهبط السومه الكرائيه ل 2000 درهم. النصيحة اللي نقدر نعطيه في هذه الحالة هذه هي مجموعة نصائح، ماشي غير نصيحة واحده. النصيحة الاولى انه يحاول يشوف كرا bien sûr رخص، واخا يحاول يصغر من la taille ديال l'appartement اللي ساكن فيها. بالمناسبة انه مازال عازب، مازال ما كايناش المراة، وفي حاله انه تزوج bien sûr يقدر يرجع للحالة ديال ان الدار تكون كبيره. ولكن ضروري يشوف شي مثلا ستوديو، كاينين les studios à mon avis ب 2500 درهم، ولا بعد شوية من سيدي معروف، ولا زاد قلب شوية في شي حي شعبي، à mon avis يقدر يلقى ب 2000 درهم. بالنسبة l'option الثانية اللي نقدر نعطيه هو انه يسكن en colocation. يعني كاين بزاف ديال الناس كيديروا ال colocation دابا، surtout les jeunes بحال هكا. مزيانه لانه كيبقى شوية actif، كيتلاقى مع الناس واخا في الدار هادي. ولكن خص bien sûr الشخص اللي يسكن معاه يكون فاهم معاه مزيان. في هذيك الحالة راه 3000 درهم راه بقى غير في l'appartement ديالو، سكن مع شي واحد راه تولي 1500 درهم، donc هو ربح تقريبا 50%. هذه من ناحية الكراء. من ناحية الاكل، بالنسبة لي الاكل عنده حتى هو بزاف. 2000 مع 2000 درهم ديال المصروف المنزلي مع 1000 درهم ديال مرجان وكارفور، 3000 درهم لشخص واحد، بالنسبة لي انا بزاف الصراحه. حتى هي كت représenter تقريبا 30% من ال salaire ديالو. خصو يخدم على هاد المصاريف، خصو يشوف راسو اش كيتقدى من مرجان وكارفور، شنو هما المستلزمات، ونفس الشخص المصروف المنزلي، واش كيشري الحاجة وكتلاح، كيشري شي كميات ما كيستهلكهمش ممكن، ولا ما كيعرفش منين يشري. ولكن 3000 درهم خصها تعاود، خصها تقريبا تكون بالنسبة ليا لشخص واحد 2000 درهم maximum تكون عنده. يعني خصو ينقص واحد 1000 درهم في الاكل ويتقدى من الهريات ويتقدى من، المهم يعرف يصوب la liste ديال المصروف ديالو. انا بالنسبة لي عنده opportunité كبيرة من ناحية الاكل اكثر من الكراء. الانترنت والهاتف 600 درهم، في نظري حتى هي يقدر يهبط لواحد 500 درهم. كاينين دابا les abonnements، كاين هادي بزاف ديال الحوايج اللي يقدر دابا يشوف ال compétition ما بين الشركات وداك الشيء، يقدر يهبط، يحيد منه واحد 100 درهم. المازوت نفس الشيء، 2000 درهم بالنسبة لي انا شوية كثيرة لشخص واحد. بالمناسبة ما كيدي وليدات للمدرسة لا والو، بالمناسبة قال بانه ساكن حدا الخدمه. 2000 درهم شوية كثيرة حتى هي، نفس الشيء. انا بالنسبة لي من ناحية المازوت خصها تكون واحد 1000 درهم بالنسبة لي للشخص. يحاول من ما يحتاجش طوموبيل، ما يخدمش الطوموبيل بزاف، يحاول يتقدى غير من حدا الدار، يحاول قدر المستطاع يخدم بال transport en commun الا ممكن، ويخلي السيارة الاشياء الضروريه. Voilà. Voilà، يعني بالنسبة ليا الكرا نقدر يحيد منه واحد 500 درهم مثلا. الماكلة ضروري يحيد منها بالاقل واحد 1000 درهم، هي 1500. الانترنت والهاتف يحيد منهم 100 درهم، ها 1600. والمازوت نقولوا يحيد منه واحد 500 درهم، هي راه تقريبا واحد 2100 عنده تقريبا اللي يقدر يربح. هاد 2100 راه يقدر يخليها يجمعها باش يكون صندوق الطوارئ ديالو، اللي هو الجزء الاساسي باش كتبدا في مرحلة تكوين واحد ال patrimoine او واحد الثروه، يكون عنده واحد شوية ديال ال budget ديال الطوارئ. تقريبا بالمناسبة هو الراتب ديالو 9000 درهم، يعني الا حسبنا على 6 شهور خص تكون عنده واحد، نقول واحد 5 المليون. يبدا يجمع ديك 2500 درهم ولا 2600 درهم، يجمع تيكمل هاد صندوق الطوارئ ديالو، والله يسخر.